عسلامة، مرحبا بكم على قناة طيب الحيش على يوتيوب. اليوم تنقلنا سكرة، جبت لكم دويرة تعمل 66 كيف، مساحتها الجملية 1800 متر مربع، المساحة المغطاة 600 متر مربع، وسومها 3 مليارات و500. تفرجوا في الدار من الاول حتى للاخر. العقار نتاعنا اليوم فيه صالة كبيرة وفيه 6 غرف نوم، كوجينة، برشا بلايص نتاع خضار كيف ما تشوفوا في المشهد ورايا، حاجة روعة. العرض هذايا باش نتفرجوا فيه تويكا، ونحب نتطرق لجميع التفاصيل بالنسبة لأوراق وشهادة الملكية وكل شيء والرخص والدنيا كل موجودين. donc الأسئلة هذوما من غير ما تسألوهم، خلينا ندخلوا في صلب الموضوع. كان جديد معنا في القناة ما تنساش تعمل subscribe، تعاوني باش تشجعني باش نصور لكم محتوى كيف ما هكا ونخليكم تتفرجوا في العقارات في تونس. merci infiniment ونتبعوا الفيديو مع بعضنا. به بالنسبة للدار نتاعنا اليوم جاية في إقامة خاصة، هاو كيما تشوفوا الباب اللي مقابلكم بالضبط، وما فماش يعني plusieurs، فماش برشا سكان هنا. donc عندنا نلقاو هنا فما دار غاديكا، دار نتاع سفير، ولهنا terrain اخر باش تبني فيه une villa من النوع هذا. في المدخل بالضبط عندنا لهنا باب كبير بال porte coulissante بال moteur، باب عملاق ومدخل عملاق زاد يدخل برشا كراهب وفي قمة الأريحية. donc الدار متاعنا اليوم مازالت en cours de finition، يعني حبسنا على les travaux نتاعها حتى لين نلقاو un acheteur. دار شوية فيها كلمة دار، donc هذه نجم نقول هذا أول قصر نصوره في تونس، قصر روعة و moderne من النوع اللي نشوفوه في أمريكا. donc نلقاو مساحة كبيرة دايرة بالدار، مساحتها الكلي كجملية 1800 متر مربع. لكن قبل ما نعملوا فيها دورة باش نهز نوريكم بقية النواحي متاع الدار متاعنا اليوم. كيف ما قلت لكم هذا ال porte d'entrée، zone villa، عندنا غاديك petite maison هكا بيت متاع راحة ولا chambre d'amis، كيما تحبوا تتصرفوا فيها تصرفوا فيها. عندنا ممشى لهنا، ونلقاو المدخل الرئيسي متاع الدار نلقاوه في الشيرة هذه، نلقاوه في الجهة هذه. كيف ما قلت لكم الدار راهي en cours de finition. لهنا عندنا loge gardien، وهذه المساحة الخارجية. كي نكملوا تنجم تخرجنا على الجردة من غادي. هنا باش نعملوا دورة كاملة على الدار وناخذوا فكرة على العقار هذايا باش يتكون. فما détail صغير هنا، ريتوه الباب الصغير هذاك نلقاو فيه un espace de storage genre cave موجود تحت الدار، تخبيو فيه الحاجات الزايدة و ainsi de suite. ما شاء الله حاجة في قمة الروعة. نمشيو مع بعضنا في الممشى هذايا المخصص للنزهة. donc هذه الدويرة متاعنا اليوم، وعنا لهنا coin صغير متاع باربيكيو والا متاع قاعدة والا سهرية في الصيف. وعنا بجنب هذا يجي بجنب الدار هذه ال indépendante، بيت en voûte شوية traditionnelle pour un invité والا حاجة. حبيت ناخذ انتباهكم باش نهز نوريكم ال piscine، vraiment حاجة روعة. piscine panoramique، débordement، فيه بلاصة نتاع جاكوزي لهنا، نلقاو قاعدة مريحة على الآخر. صحيح كانت فترة نتاع شتاء، يعني ال piscine ات يعني كلهم في تونس كل تلقاهم ماهمش entretenus، donc ودار ماهمش ساكنين فيها، donc d'un coup نلقاو ال piscine نتاعنا اخضر شويه، ما هو قاعد ينضاف توا، بداو في les travaux. وانا حبيت استغل الفرصة باش نهزكم تعملوا فيها دوره. piscine débordement، يعني الماء ما يخرجش على ال gazon، ما يخرجش على الجرده، تقعد ديما الدار نظيفة وتقعد ديما pratique. يعني نلقاو piscine واسع على الاخر، piscine olympique. برجولية ما نعرفش ال dimensions نتاعو قداش، اما نحط لكم في ال boîte de description. donc نلقاو فيه قاعدة لهنا مزيانه برشا، عندنا la verdure وعندنا باربيكيو موجوده في الشيره هذيا، باش نمشيو نعملوا عليها طلة. يجي معايا نعملوا طلة على الباربيكيو. عندنا لهنا باربيكيو هكايا، والا تنجم تجي cuisine d'extérieur، وفي نفس الوقت فما باب، كيما تحبوا تستغلوها هذه، تنجم تستغلوها un abri de voiture، خاطر فما ثنيه deuxième porte فما موجود غاديكا باب كبير، تنجموا تستغلوها une cuisine وتسكروا عليكم الباب الاخر، sinon تخليوها place parking، تدخلوا شي كرهبة من الشارع الاخر. نلقاو عندنا هنا chicken coop، بيت نتاع دجاج صغيرة تعمل 66 كيف، فيجا حاجة نعمل عليه بطلة. برجولية حويجة كيف ما هكا في السكنة راهي عندها قيمة المعنوية نتاعها، يعني imagine دار كيف ما هكا تزيدها طاوس، تزيدها جو ليكا، حويجة روعة. structure نتاع الدار طيارة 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 على الاخر، elle est rénovée، ناقصة شوية finition، لكن encore السومة اللي حطينا فيه normalement باش نبيعو بيه fini، يعني قاعدة تكمل ان شاء الله كي تخمو باش تشريو donc تلقاوها دار حاضرة. عندنا ممشى لهنا مزيان برشا، يفصل ما بين الفيلا وال piscine، ممشى décoré بالحجر هكايا و des plantes décoratives، نلقاو برشا فازات، عندك largement d'espace باش تعمل les jeux لصغارك، باش تعمل l'ambiance اللي تحب عليها واللي تشتهيها. donc نتصور هكا غطينا الجردة الكليكا، ما شاء الله حاجة روعة. لهنا فما des arbres مزيانين على الاخر، style نتاع بالي، vraiment روعة. باش نهزكم تويكا ونعملوا طلة في وسط الدار من داخل، مانيش باش ندخلوا من الباب الرئيسي، باش ندخلوا من هنا. فما فيراندا مزيانة برشا وتراس روعة يحل على ال piscine. احنا تويكا باش ندخلوا من ال double vitrage اللي يحل لنا على الجردة والصالون، يربط ما بين الصالة وما بين الجردة المساحة الخارجية. donc عندنا لهنا باب واسع، porte baie vitrée، ما شاء الله، صالة واسعة على الاخر كيف ما تشوفوا. En principe لهنا فما salle d'eau معناها نتاع pour un invité، وعندنا منظر روعة open space يحل على الجردة ويحل على الخضار ويحل على ال piscine. donc vraiment حاجة تاخذ العقل، ما نعرفش تحسوا في الروعة نتاع الدار اللي نحس فيها أنا وإلا لا. donc جيو لهنا، هذه الفيراندا اللي قلت لكم عليها، vraiment منظر يعمل 66 كيف، دار تعشق. plafond مضخم على الاخر، عندنا في l'étage لهنا، demi étage هو باش ربحنا المساحة متاع ال cave. donc عندنا هذه الفيراندا الأخرى اللي كنت نحكي لكم عليها، شوفوا الأوتيل متاعها ما شاء الله. À l'étage لهنا باش نلقاو بيت فطور لهنا، normalement بلاصة نتاع jardin d'hiver، يجيو فيها des plantes هكا ومنظر مزيان برشا. Donc عندنا لهنا بجنب الكوجينة بيت قعاد زادا كيف كيف، عندها اطلالة روعة. وعندنا دروج هذايا طلعنا لل bloc nuit. شوفوا كيفاش البلار مخدوم، double و sécurité، معناها vraiment حاجة عزيزة وغالية. نلقاو في ال partie هذايا، في ال partie deuxième partie نتاع living، نلقاو لهنا هذايا en principe المدخل الرئيسي مازال en cours de finition. وعندنا لهنا partie نتاع peut-être salle à manger تحل على تيراس، تحل على تيراس، معناها باش تعمل service والا حاجة تقعد لبرا مثلا تتعشاو لبرا ولا حاجة. تجيب جنب الكوجينة بالضبط. كوجينة ما شاء الله روعة واسعة على الاخر، l'équipement كل شيء مشري راهم تاع الكوجينة، تبقى juste ناقص على تركيب وكهو. partie لهنا نتاع breakfast ولا حاجة كيف كيف، تطل على جردة وعلى المسبح و la verdure. عندنا لهنا باب صغير، باب صغير يهزنا للتراس التيلاني نتاع الكوجينة. Donc هذه ال partie التيلانية ما تعديناش منها من بكري في اول فيديو. غاديك مقابل نلقاو ال loge gardien وجردة مزيانة تهل على دار الكوليك. تيراس اخر مزيان موجود في الكوجينة. وعندنا باب اخر نتاع سشوار والا حاجة ولا machine à laver تجي لنا ولا comme vous voulez. ديكور مزيان هذايا بالقوس، en principe تجي نتاع قاعدة عربي لهنا. وعندنا زادا كيف كيف في l'étage هذايا نلقاو une chambre à coucher ولا espace تاع بيرو ولا حاجة كيما تحبوا نتوما تستعملوها، تنجموا تستعملوها. Donc يجي بيرو والا تجي chambre à coucher pour les invités والا des amis ولا ما نعرفش كيما تحبوا تستغلوها تستغلوها. Donc نطلعوا réellement لل premier étage. À l'étage نلقاو 4 chambres suites، نلقاو 4 chambres normales وفيهم ال master bedroom. نبداو بالبيت رقم 1. بيت مضخمة برشا واسعة، فيها dressing متاعها وفيها بلكونة مزيانة برشا أو باش نعملو فيها طلة. Donc عندنا la deuxième chambre à coucher زادا كيف كيف، فيها dressing نتاعها مورها منظمة، aluminium noir مزيان برشا مضخم. كيف كيف البلكونة نتاعها اللي كنا فيها تويكا تكومونيكي مع البيت الأخرى. زوز بيوت هذوما يتشاركوا في salle de bain اللي نلقاوها مباشرة في l'entrée على اليمين بعد الدروج. Donc نلقاو فيها ال salle de bain هذايا، نلقاو لهنا partie نتاع دوش، ونلقاو فيها بيت حمام أخرى. فما partie اخرى مزيانه برشا بجنب ال master bedroom، نلقاو فيها espace مخصص باش يكون salle de sport صغيرة، يعني تاع tapis roulant. هنا bench، بلاصة ذي شرقية يعني تشرق فيها الشمس، يعني ما تنجم تكون كان salle de sport. من فوق en principe هي محلولة، لكن مخدومة بالالومنيوم وبالبلار، donc السقف نتاعها من اللي يعطي إضاءة دايمة يعني للفيلا. قبل ما ندخلوا لل master bedroom باش نهزكم تعملوا طلع على التراس الكبير نتاع ال partie هذيا. نلقاو تراس واسع، ما شاء الله. وشوفوا الإطلالة على الجردة مرة أخرى من ال partie الفوقانية. منظر روعة. في ال master bedroom نلقاو un petit coin لهنا، ينجم يكون un petit هكا espace نتاع séjour، ما نعرفش، living صغير، تلفزة، كيف ما تحبوا تستغلوه. نلقاو لهنا un dressing divers، مباشرة مقابل ال partie séjour اللي قلت لكم موجودة في البيت النوم. عندنا في الجهة ذي ال master bedroom، vraiment من أكبر البيوت اللي شفتها ما شاء الله. مساحتها حوالي هكا بالعين حوالي 60 متر مربع تقريبا، donc نجمو نلقاو 6 على 10 مع شباك كبير تقريبا في كبر الحيط، ويعطينا منظر روعة على الجردة نتاعنا. donc هذا الحجم الحقيقي نتاع la chambre à coucher، ال master bedroom. نلقاو على اليمين هنا un deuxième dressing، dressing كبير واسع مضخم زادا برشا. فيه زادا petite terrasse من هنا، normalement اللي يجي فوق الكوجينة بالضبط. وعندنا زادا la salle de bain اللي نلقاوها زادا كيف كيف واسعة بالكدا بالكدا، normalement بلاصة الدوش غاديك. ما نعرفش في l'exploitation تنجموا تصرفوا كيما تحبوا، فما كل شيء معناها حاضر installé. كهو كان فما حاجة ناقصة قولوا لي في commentaire باش نحط لكم، نجاوبكم في صندوق الوصف، نحط لكم المعلومات الناقصين الكوليكا، و تلقاو زاد المعلومات الكوليكا فيما يخص الدار هذيا، كيفاش تكونتاكتيوها، كيفاش تجيوها، تلقاوها في صندوق الوصف زاد كيف كيف. Merci infiniment، ونشوفكم في الفيديو الجاي. به مازال ما وفاش الواحد الفيديو. donc عملت لكم موقع إبيتي. اكيد برشا منكم يتسائلوا، وصلوني برشا ميساجات على شنو هو اللوجو وشنو هي الشركة هذه إبيتي. هذايا موقع ويب، منصة يبيعوا عليها العقارات اكاهو. donc تدخلوا وتعملوا subscribe، معناها تعملوا الواحد الاشتراك كيما على سيتات اخرين كيما الفيسبوك. تنجم تعمل login سهل، حاسيلو utilisation سهلة من l'ordinateur. donc تهبط عليه اعلاناتك اذا كانت وكالة عقارية والا agence immobilière وصعبت عليك une propriété في ال vente، على خاطر الاسعار غالية في تونس نتاع الاعلانات العقاريه. donc تدخل gratuitement لل site هذايا وتعمل الاشتراك هذاك بلاش فلوس، juste email ولا numéro téléphone ainsi de suite، وتهبط اعلاناتك à tête reposée. قاعدين كل اسبوع وكل يوم قاعدين نبعثوا له فوق ال 2000 و 3000 visiteur مهتم بالعقارات à travers القناة اليوتيوب نتاعنا. merci infiniment. هذه اقل ما يمكن باش نجم نعاونكم. merci infiniment، نشوفكم في الفيديوهات الجايين.